ازيكم يا جماعه. حلقه النهارده هتكلم على الفرق ما بين الكابل والدمبل في تمرين معين واحد اللي هو للكتف، اللي هو رفرفه جانبي لعضله الكتف اللي هنا عشان تكبر الكتاف من بره وتعرض الكتاف. دلوقتي طبعا احنا متعودين ان معظم تعليماتنا في كمال اجسام الاوزان الحره اجمد واوزان الحره احسن وبتكبر عضلات اكتر. ده مش شرط يكون حقيقي، وعشان كده انا بعمل الفيديو ده بخصوص التمرين ده بالذات، لان في التمرين ده الكابل احسن وهشرح لكم ليه دلوقتي. لما اجي امسك الكابل ده لاحظ ان في فورس وفي حركه عضليه، والدراع حتى مش طالع لقدام مش طالع لبره من اول ما انا ماسك الكابل، والعضله بتتحرك زي ما انتم شايفين من اول الحركه لغايه اخرها. حتى لو هتقل لكم الوزن شويه زي ما انتم شايفين لغايه الاخر خالص. بص انا جايبها لغايه فين؟ من اول للاخر. فزي ما انتم شايفين في ستريس على العضله في الموشن او الحركه بتاعت التمرين من اولها هوب لغايه اخرها. وحتى وانت راجع تاني لازم يبقى في كنترول لغايه الاخر خالص. لما نيجي بقى نفس الحاجه في الدمبل، اول حاجه انت الدمبل عندك مساحه اللي هي من هنا لهنا مش موجوده، فانت بتبتدي الحركه من اول جنبك. بعدين مع الدمبل لان مفيش كابل ومفيش ضغط واصل، ودلوقتي في الحمل بس مجرد الجاذبيه بتاعت الارض، فالحمل بس لتحت مش الدايركشن او مش الاتجاه الجانبي زي ما شفنا في الكابل. فانت عشان كده عندك اول حركه هنا مفيش اي ضغط خالص، مفيش اي ستريس على العضله غير بعد الحركه هنا. بعدين بتلاقي بقى ايه تاثير الجاذبيه بتخش او الوزن نفسه عشان نازل لتحت. اول حركه هنا بتبقى سهله جدا، وعشان كده ممكن ايه زي ما انتم شايفين العضله او الدمبل عماله تتحرك عادي جدا بسهوله، بس الحركه بتبتدي صعبه من اول هنا لغايه فوق. اما بالنسبه للكابل الضغط من اول الحركه من قبل الحركه كمان لغايه اخرها. فده مثل حلو قوي ان مش شرط الدنابل احسن او الاوزان الحره احسن من الكابلات زي في التمرين ده بالذات. وانا دلوقتي تقريبا 11 اسبوع من البطوله بتاعتي، عشان كده بدات انشف شويه. ومن الحركات اللي انا بعملها لتمرين الكتف دايما الكابل، او دايما ببتدي بتمرينه الكابل، لان ايه بتاخد العضله من اولها لغايه اخرها. كمان هي دي التمرينه اللي بتدي التدويره الكتف من بره، وانا شايف ان هي افيد من الدمبل. الدمبل ممكن يكون اصعب امتى؟ لو انت قاعد على كرسي، لان وانت قاعد على كرسي مفيش بقى حمل الرجلين والظهر بتساعد وكذا عضله بتساعد زي ما انت واقف. ممكن كمان تعمل سوينج بجسمك. لما انت بتبقى قاعد على كرسي احسن ان انت تعمل الدنابل من انت لما تعملها وانت واقف. فلو هنرتب انهي احسن تمارين للكتف لتدويره الكتف الجانبي، اول حاجه الكابل، بعدين الدنابل وانت قاعد على كرسي، وبعدين الدنابل وانت واقف عادي تعملها. فده الترتيب بالنسبه لي. ايه احسن تمارين للكتف الجانبي او الرفرفه عشان تعمل تدويره الكتف او تعرض الكتف من بره. دي حلقه النهارده، حاجه بسيطه، حاجه سهله جدا. يا ريت يا جماعه تعملوا سبسكرايب لقناه اليوتيوب، واحاول انزل لكم فيديوهات زي دي قريب على تمارين تانيه. الفرق ما بين التمرينات شبه بعض، واقول لكم انهي احسن من التمرينتين. اشوفكم في الحلقه الجايه ان شاء الله.